ويا الغالي. هلا هلا ومية هلا يابا. يوسف العلم اليوم هو طالع العرس. يلا طالع اليوم قلقل اليوم ابو. اي والله اليوم قلقلي ان شاء الله اليوم يا ربي الله يوفقكم. نفس الستر. اي والله شوف نفس الالوان والحبش كلها تشوفها. اخونا ابو عسوله تعال تعال يا ابو مريم الغالي ابو العروسة طبعا. الله اليوم احنا والله نورتونا حبيبي. اليوم احنا بضيافه حد ديسبورت فرانكفورت. فرانكفورت حبيبي حبيبي. يا اهلا وسهلا متابعي كلهم. تم بالافراح. الله يسلمك ونشوف اولاد اولادهم ان شاء الله. بارك فيك. يوم نفرح بزنوبه ان شاء الله والباقيين كلهم. والله الصبح حتى يومين عرس وياي ما يخلص. ان شاء الله نفرح. ابقوا ويانا ان شاء الله وراح تشوفون الفيديوهات ان شاء الله. تشوفون الفيديو ان شاء الله للاخير ان شاء الله تستمتعون. حلوة مرتبه. وين ماما؟ راحوا يسوون حبيبي شلونك؟ شلون صحتك؟ هلا هلا بالورده. وهاي زنوبة الملكة اليوم وياكم. وين جوري الحلوة؟ شوفوا جوري يا شوفوا جوري اليوم شنو لابسه البدلة؟ جوري هي العروسة. هي وماما نفس اللون. الله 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 الله. جوري روحي هناك خلي يشوفوك المتابعين، روحي خلي يشوفوك يلا. الله الله الله. شو باع عليه شو باع عليه؟ تعالي جاي تعالي. عافية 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 عافية. الله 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 بجوري. هاي هاي. तेरे दिल को दिल लगी न लगे, दिल लगी तेरे दिल को दिल लगी न लगे, वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है, वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है। दिल लगी तेरे दिल को दिल लगी न लगे, दिल लगी तेरे दिल को दिल लगी न लगे, वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है, वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है। ज़माने Honestly? Yes. Secretly, but honestly. No more secrets. Here I am. Thinking of you. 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 Lubię to, księżyc nad jastarnią świeci tak. Wracam tam i tak mam o wielu, wielu lat. Może taka ja. No to co? To ty na zimny takie lód. No to co? Słońce nie wygląda spoza chmur. Mimo to są potrzebą łączy w domu świat. Wracam tam i tak mam o wielu, wielu lat. No to co? Radio gdzieś za ścianą głośno gra. No to co? Jak tak powoli. جمال ابني طبعا هواية سالوني عليه، قالوا شو ما يطلع وياكم. طبعا هو اليوم موجود هنا بالعرس وهذا نهاية الحفلة. شاء الله تعجبكم. اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس. تحياتي لكم اينما تكونوا.